Hi صبايا، اليوم حنحكي عن موضوع كتير مهم بالمكياج ويلي هو الحمرة. Hi ميمي. Hi صفا. قبل ما نبلش بال challenges خلينا نبلش بال tattoo bra. بتحطيهم 20 دقيقة على حواجبك وبتم up to 3 days. بهالحلقة حنعمل ال super girl challenge، basically حنحط الحمرة ونعمل تحديات. مستعدة ميمي؟ يلا let's go.